ولكن ما غاديش مزيان، واخا كيقصي واخا كينعسو مزيان. وهذا مشكل لحقاش هاد ال plan كانت راني انا براسي كنت اخوتي. وعشرة نتمنى تكونوا بخير وبأحسن حال. مرحبا بكم في فيديو جديد ان شاء الله. اليوم غادي نمشيو نترينيو، عندنا حصة ديال الصدر. المهم ما تنسوش تشاركوا في القناة. مشينا la salle ترينينا قصينا مشينا قضينا واحد الشغيل واحد جينا. بالنسبة الناس اللي كيترينيو وكيلعبوا بالاوزان اللي هي ثقيلة، الناس اللي تيكونوا يلاه بادين، كنركز على هذا ال plan اللي الناس يلاه عاد دخلوا la salle وكيلعبوا بواحد الاوزان اللي هي ثقيلة وكيلقاو راسهم انهم غاديين ولكن ما غاديش مزيان، واخا كيقصيو واخا كينعسوا مزيان. وهذا مشكل لحقاش هاد ال plan كان طرا ليا انا براسي، كنت اخوتي كنتريني وكنلعب بالاوزان اللي هي ثقيلة بزاف، وكنشوف راسي بانني الا لعبت باوزان ثقيلة راه غادي نديفلوبي راسي، ولكن العكس ذلك ما كاينش داكشي. لحقاش المهم هو انك خصك تلعب واحد الاوزان اللي هي على قدر الجهد ديالك انت وتلعبها صحيحه. اهم حاجة هي تلعب الحركة صحيحه، كل ما كتلعب الحركة صحيحه كل ما كتبان النتيجة، وهذه ركزوا عليها مزيان. واخا تكونوا كتقصي واخا تكونوا كتنعسوا مزيان واخا كتكونوا كتوفروا بزاف المسائل والحركة ما كديروهاش صحيحه. كنشوف الناس ما كيديروش الحركة صحيحه، ماشي كلشي، انما الناس اللي تيكونوا يلا بادين. و surtout واحد ال plan اللي مهم حتى هو كذلك غنركز عليه، هو ما تخليوش الناس تزطمكم تقول لكم الا بغيتو ديفلوبي راسكم اجيو لعب بهذا الوزن هذا. كتلقاه هو مثلا عنده عام في la salle او لا عام ونص وكيعطيك هو داك الاوزان اللي كيلعب بهم هو، لا صافي غير لعب بهم ماشي مشكل غير ضرب. لا خصك تزعم، يعني ما خصكش تكون كتخاف، خصك تزعم وكذا، وانت تقدر توقع لك شي اصابه، تقدر توقع لك بزاف المسائل اللي ما الناس ما كتراعيش ليها، وكتمشي وانت كتلعب بداك الاوزان وما كتلعبش الحركة صحيحه. ومهم بزاف ديال المسائل اللي خصكم تركزوا فيهم اخوتي بزاف. هادشي اللي كاين، ونتمنى الفيديو يكون عجبكم وتهلاو لي فراسكم، ونتلاقاو ان شاء الله في شي فيديو جديد. مازال ان شاء الله غادي نبارطاجي معكم بزاف ديال الحوايج. ما تنساوش تدخلوا القناة وتشاركوا وتبارطاجيو الفيديو.